مساء الخير عليكم، على سلامتكم ومرحبا بكم في la quotidienne نتاع اليوم السادس من شهر رمضان المبارك. Eh oui، 6 ايام déjà، 6 ايام، رمضان يديرها كيفوت. المهم هنا اللي راه قدامي غير ما تنخلعوش، ماشي مسمن تقولوها هاجر دارت في حالها وغادي اليوم في الليل مور الفطور تتقهوى بالمسمن. Non، pas à ce point. هنايا هذا اللي راه قدامي الرقاق. درك نقول لكم علاش راني ندير في الرقاق. بغيت برك نخبركم باللي الرقاق هو الشخشوخه نتاع الغرب هنايا، sinon كاين مناطق في تلمسان والمناطق اللي مجاورينها يعيطوا له تاني التريد. Alors راني ندير في الرقاق على خاطرش راني نوجد لكم une vidéo ان شاء الله نهار الاربعاء تهود هاد la vidéo راح نديرها لكم برعاية جومبو. Donc la recette هادي خممت اقترحتها على جومبو باش نتوما ان شاء الله تحتاجوها، رايحين تحتاجوها نهار النص نتاع رمضان اللي هو نفقه النص، d'accord؟ Donc وجدتها اليوم. انا malheureusement راح ناكل الرقاق اليوم، راح ناكله في نفقه النص، comme ça ça va vous permettre نهار نفقه النص ان شاء الله يدحيانا ربي نزيد نعاود ندير لكم طبق تقليدي واحد اخر. ما تخموش، ما نسمحش فيكم. وداك طبق تقليدي اللي نديره هنايا في نفقه النص انتم ديروه نهار ليلة 27. شفتوا كلشي tactique. Donc هنا شوفوا، ها راه العجينة نتاعي راهي معجونه، ça fait déjà راه عندي واحد قريب ساعة ملي عجنتها، راهي ت reposer. Donc normalement راهي reposات très très bien. هكذاك باش نبدا نحل الرقاق كلشي كامل، هاد les étapes راح نشوفوهم في la vidéo اللي راح تنزل نهار الاربعاء ان شاء الله. وهنايا وجدت لكم المرقه نتاع الرقاق اللي هاد الخطرة درتها vraiment spéciale، درته بالتعمير. هنايا في وهران الرقاق يديروه بالتعمير. Donc من بعد vous allez découvrir كامل les étapes في هاد la vidéo. Donc هنا على بالي كاين شي ناس راح يقولوا لي بلي هاجر ماشي صحي، ماشي صحي هاد التعمير. Y a pas moyen، ما عندناش طريقه واحدة اخرى نديرو بها التعمير sauf كي نحطوه في البلاستيك الغذائي. Bon، de mon côté على بالي بلي حاجة اللي راني sûre منها، le film alimentaire il est fait، il est conçu spécialement باش يتحمل درجات حرارة كبيرة وباش الطياب. De toute façon la technique de ballotine هي une technique مستعملة عند اكبر شيفات. La ballotine جاية من المطبخ الفرنسي، la cuisine française، اللي هو مطبخ راقي بالبزاف. Donc de toute façon y a pas 36000 solutions à part اذا كان عندكم شاش la gaze ديروا فيها باش تكونوا à l'aise وتكونوا مرتاحين. Donc هنايا درت المرقه وجدتها. دوك من بعد كيما قلت لكم la vidéo تنزل تشوفوا كامل les détails نتاعها. باقي لي درك برك نبلع عليها ونحل التريد نتاعي ولا الرقاق نتاعي، نحلاه راح نطيبه برا. C'est bon، هنايا la sauce نتاعي طابت، la sauce نتاع الرقاق، المرقه تاع الرقاق طابت. شوفوا la couleur تاعها bien dorée. Voilà، هنا هذا التعمير درت هاد الخطرة، درت الرقاق بالتعمير وهذا دجاج. Bon bien sûr دوك ندخله يتحمر في الكوشة. Voilà، و les détails restez branchés، يسناوهم من على يومين ان شاء الله. عجنا معنا لنهار السادس من شهر رمضان المبارك، والمعنى نتاع اليوم يقول: إذا فاتك الكلام قول سمعت، وإذا فاتك الطعام قول شبعت. خبروني شجا في بالكم ني سمعتوه. نعاود نتلاقى بكم غدوه ان شاء الله، عجنه جديدة ومعنا قديم. شوفوا راها 6:30 والمغرب هنا في وهران يأذن على ثمانية قل عشرين، ça veut dire راه باقي لي واحد الساعة و10 دقائق ما رانيش دايرة الشوربة نتاعي. يا درا قولوا لي انا بنادم؟ ما تخموش. شوفوا ندير واحد شوربة اكسبريس توجد في en rien de temps، vous allez voir دوك من بعد تشوفوا de toute façon. وهاد الشوربة تساعدكم بزاف surtout النساء الخدامات ولا النساء اللي des fois يروح عليك الحال، des fois الحريره نتاعك je sais pas تحماض la dernière minute، je sais pas. L'essentiel هاد الشريبه هي سلاكه المحاين. قعدوا معايا. شوفوا الحاجة الاولى نجيب الروبو نتاعي نحط فيه زوج حبات بصل كبار و deux tomates تاني يكونوا كبار ونطحنهم en purée. Voilà، كيما قلت لكم ما نقليش، غادي ندير شوربة فريك وبلا تقليه et ça sera bon، croyez-moi. اللي يبغي يسيها ويجربها mais vraiment على ضمانتي نضمنها لكم بلي بنينه même بلا تقليه. Donc هنا راني حاطه طريفات تاع اللحم، هنا كاين هذاك البصل و les tomates ومعاهم جهد 3 سنينات توم. نزيد لها كاس فريك مشلل، voilà ربطه كبيرة قزبر وربيطه كرافس. حطيت فوق الغاز باش نربح الوقت. هنايا زوج مغارف نتاع زيت، ماشي بزاف parce que اللحم ميدم. و les épices اللي نديرهم عندي ملح، فلفل كحل، فلفل عكري والقزبر en poudre. Voilà، كمشه حمص، زوج مغارف كبار concentré tomate، ونمرق بالماء سخون. وهذه هي الشوربة نتاعي اكسبريس، نمرق à hauteur، نبلع عليها 45 minutes à feu moyen، ومن بعد تشوفوا الشوربة كيفاش تجي. Alors بزاف سقسيتوني كيفاش نلوي البوراك باش يجيني هكاك bombé et tout. Donc انا هنا ندير الحبة تاع البوراك، الحبة نتاع ديول complète، ça revient au même. هذيك تاع تقسموها en deux، هكذا الواحد يرفد حبه et puis c'est bon. كي ديروا نص الواحد يرفد زوج حبات، كي ديروا حبه complète الواحد يرفد حبه. Alors ندير هكذا، نحط فروماج نتاعي و la farce كيما راكم تشوفوا، شوفوا خليتها bien bombée، ما تقعدوش تطبزوها. Alors نطوي هكذا، هنا نزير très très bien هنا في هاد le coin هنا اللي باش تخرج لكم الحبة نتاعكم bombée. شوفوا زيرو، شوفوا elle est bien bombée، ودرك ça va venir tout seul. Voilà، هاراي الحبة نتاعي bien bombée من كاع les côtés، كيفها كيف خواتاتها. Regardez، et c'est très beau comme ça. Alors اذا تبعتوا la technique اللي وريتها لكم يخرج لكم البوراك كيما تاع les restaurants تاع العراس. والبوراك باش ما ينحلش، هنا شفتوا هذاك l'endroit تاع la soudure، تماك حكموا كيما هكذا بصبعكم وحطوا، voilà، de telle sorte la soudure تجي من تحت وتتسودا. هكذا البوراك تاعكم ما ينحلش وتجي عنده la forme شابه. شربتي راهي طيب، الاذان تاع العاصمة اذن، وهنا باقي ربع ساعة وهي راه باقي لها 10 minutes، donc جيت سوا مع الوقت. De toute façon نحلها قبل ما نكمل نغلق la story، نحلها ونوريها لكم. Alors راها شريبه فريك نتاعنا اكسبريس. شوفوا يرحم بابكم قولوا لي كاش ما كاين différence بينها وبين اللي مقلية ولا؟ C'est la même chose وبنينه، croyez-moi. كان غير نقدر نبعث لكم هكذا تذوقوا. Alors جربوها وردوا لي بالخبر، d'accord؟ نستنى les retours نتاعكم. نسيت باش نقول لكم صحة فطوركم، bon appétit.